ملك صاير معك شي؟ ملك؟ لا مو صاير شي. كأنك عم تخبي عني شي؟ شو قلت؟ ما في شي، خلينا نمشي. عدنان بيك انتبه! كانوا رح يقوصوك. انت منيح؟ ايه ايه منيح. شكرا، انت انقذت لي حياتي. كانوا رح يقتلوك. مو حضرتك؟ كنت مارق من هون بالصدفة. إذا بتشرب معي قهوة بتكون فضلت علي. أي حدا بمحلي هيك بيتصرف، ما في داعي تشكرني. بنتك منيحة؟ ايه ايه، المهم دير بالك على حالك. الو، تجمع لي كل الرجال فورا. امشي بسرعة، امشي، يلا كدي، خلينا نروح من هون. رصاصك ما قتلني قدام بيتي. انت خالفت اتفاقنا، عيب اللي عملته. هذا تحذير مني إلك، وتحذير صغير. أخبار.